ديالنا، لأن الرياضة مفيدة كثيرا لجسم الإنسان وكذلك مفيدة للعقل ديالو. إلا ما عندهمش أي مرض، ولكن نصيحة وهو ما يعملوا الرياضة. والناس اللي العمر ديالهم أكثر من 45 سنة ولو ما عنده حتى شي مرض، النصيحة وهو خاصو يباشر الطبيب في شهر رمضان. تلاحظوا بأن بزاف الناس تتعاطاو الرياضة، هذا راه مهم وهذا مفيد للجسم ديالنا، لأن الرياضة مفيدة كثيرا لجسم الإنسان وكذلك مفيدة للعقل ديالو. ولكن خاصنا نعرفوا بأن الناس اللي السن ديالهم قل 35 سنة ولا 40 سنة يمكن يعملوا الرياضة إلا ما عندهمش أي مرض، ولكن نصيحة وهو ما يعملوا الرياضة تبقى ساعة للفطور، وما يعملوش شي مجهود كتير اللي يضيعوا فيه كتير الطاقة ويضيعوا فيه كتير الماء. وهاد الناس اللي يعملوا الرياضة النصيحة دائما ديالهم خاصهم في وقت الفطور يشربوا كتير المياه وياخذوا خضر وفواكه باش يعوضوا ديك الطاقة وداك الكمية ديال الماء اللي ضاعت اليوم. والناس اللي العمر ديالهم أكثر من 45 سنة ولو ما عنده حتى شي مرض، النصيحة وهو خاصو يباشر الطبيب باش يعمل ليه فحص، وبالخصوص فحص ديال القلب باش يشوف واش يمكن يعمل هذا المجهود وهو صائم او لا ما يعملوش، باش ما يكونش ليه شي مضاعفات اثناء هذه الرياضه. وحنا تنعرفوا بزاف الناس كاين اللي تيبقى يعمل الرياضه تقريبا ساعه، كاين اللي ساعتين، كاين اللي اكثر، وتعملوا واحد الرياضه بحال القدم، وهذو كلهم اللي فيهم مجهود، ولكن السن ديالو فايت 45 سنه يمكن ياثر ليه على القلب والشرايين ديالو. اذا النصيحه الناس اللي صغار يمكن يعملوا الرياضه ما يفوتوش ساعه تبقى ساعه المغرب، والناس اللي عندهم اكثر من 40 45 سنه من الاحسن اولا استشاره ديال الطبيب، ولكن يمكن يعملوا الرياضه من مور الفطور. راه مع رمضان احسن وقت ديال الرياضه، احسن وقت راه هو من مور الفطور. ومن مور الفطور شنو هي الرياضه ديالنا حنا؟ راه هي الصلاه التراويح. راه العلماء كلهم ديال الطب في العالم الاسلامي حتى الاوروبيين حتى الامريكيين تقول لك بان عندكم انتم صلاه التراويح راه هي احسن رياضه، هي راه مهمه في شهر رمضان.